انت كنت عايزنا نرجع لبعض صح؟ اكيد طبعا اتمنى. بس انا ليا شرط. اشرطي زي ما انت عايزه. تطلق ليلى. مالك اسبهليت كده ليه؟ لا خالص، انا كنت متوقع ان انت تطلبي مني الطلب ده. طب كويس انك انت كنت متوقع. ايه بقى؟ الحقيقه لو كنت طلبت الطلب ده مني امبارح كنت وافقت من غير ما افكر. وايه اللي حصل من امبارح للنهارده؟ ليلى لسه مبلغاني ان هي حامل. ادخلي لي على الكمبيوتر بتاع دكتور هشام. يا عمي كلمها انت ارجوك. انا بحب جميله من زمان، بحس ان احنا فعلا مخلوقين لبعض. حبي ليها عمره ما قل، قبل جوازها زي بعد جوازها، وهي نجمه واقفه على المسرح والناس بتسقف لها، او هي لابسه النقاب ومش عارفه هي عايزه ايه. حبي ليها عمره ما اتغير. عايزني اكلمك زي ما بكلم ولادي ولا زي ما بكلم واحد جاي يطلب ايد بنتي؟ يا ريت زي حد من ولادك. انا معتبر حضرتك زي ابويا اللي اتولدت لقيته مات، الله يرحمه. ويرحمنا جميعا. بص يا ابني، جميلة جايز تكون بتحبك، لكن تجربتها خلتها متوترة ما تعرفش حقيقة مشاعرها، وجايز تكون بتعتبرك مجرد صديق عزيز وأخ. انت قلت وصرحت، وهي ذكية وفهمت. أنا لو كنت مكانك مش هعمل أكتر من اللي أنت عملته، بس كنت همشي في حياتي، مش هضغط أكتر من كده. هسيبها، لو عايزاني هتيجي بنفسها، لو مش عايزة أنت هتحس وتعرف. بس في الحالة دي لازم تكون فاهم إن اللي بينك وبين جميلة من عشرة صداقة ود غالي أوي، ملوش تمن، وجايز يكون أقوى كتير من اللي كان بينها وبين هشام، حتى لو كان مختلف. والله العظيم انا كنت هسيب ليلى، بس المشكله ان هي حامل. لا طبعا، لازم تفكر في ابنك او بنتك زي ما بتفكر في شوشو. طب والحل؟ مش عارفه. انا لسه بحبها يا دكتوره. ومجيها لحد هنا يقول ان هي كمان لسه بتحبك. بس انتقامها من ليلى هو المهم بالنسبه لها، مش حبها ليا. مجروحه. دول كانوا اصحاب عمر. على وش بس. المشكله اللي بينهم مش انا يا دكتوره، دي عوده من هم عيال صغيره. معلش، جميله مصدومه وعندها حق. استنى لما تهدى شويه وبعدين ابقى اكلمها. 1 2 3 and up. 1 2 3. جميلة تعالي عايزاكي دقيقة. كملوا. 1 2 3. تليفونك مش مبطل، شكل حد عمال يبعت لك رسايل. دي ليلى ها؟ بصي بقى، انا جوزي مش هيتخطف مني. شغل السهوكه بتاعتك دي بقى كان زمان لما كنت عيله صغيره وكنت بتاخدي مني اي حاجه. بطلي غل بقى وسيبيني في حالي. انا ما صدقت اتجوزت واحد بيحبني وبيموت فيا، ومهما عملتي مش هيرجع لك، ما يقدرش يسيبني. لو عندك شويه كرامه ما تروحيش بقى زي العيال تسمعي الرساله وتقعدي يا حرام تعيطي. اكبري وخلي التحدي والمعارك بينا، وابعدي عنه خالص، فاهمه؟ يا ما نفسي تيجي على سكتي بنت القديمة دي، كنت جبتها من شعرها كده ومخمطتها في الأرض. طب انت ليه عايز تعقدي كل حاجه؟ ليه ما تسيبيش الحب يفرض كلمته عليا وعليكي؟ الحب اللي انت بتتكلم عليه يا هشام حب ليكي وحبك ليا.
انت لو كنت بتحبني بجد ما كنتش عملت اللي عملته. جميلة، احنا جايين نتكلم في اللي جاي ولا في اللي فات؟ اللي فات اساس اللي جاي. والله العظيم انا اتفاجئت بموضوع الحمل ده. انت طلقتني وكان معايا عايشه. انت اللي خلقتيني يا جميل. وليلى لو عايز تطلق انا مش ليلى وانت عارف كده كويس. عارف ومتأكد، وعشان كده ندمان. بس انا برضو مش عايز اسلم حد ملوش ذنب في اللي بيحصل ما بيننا. حقك، بس انا كمان حقي ان انا اعيش مبسوطه واكون راضيه بحياتي. انا بكبر مش بصغر يا هشام. يعني في امل؟ يعني لو ما كانش في امل كان زماننا كلنا انتحرنا. عيش على الامل ده يعني. عيش. دي شحنة التوريدات اللي احنا اتفقنا عليها. عارفة مكسبنا فيها قد ايه؟ فرحيني. حذري. قولي بقى. 80% يا ستي. 80%؟ مصر دي غريبة جدا، محدش بره بيكسب 80% دي أبدا. ولسه هوريكي كريم ده كان بينصب عليكي قد ايه. ايه؟ لسه بتحبيه ولا ايه؟ خدته عيل عبيط وعملت منه راجل. ما تندميش على حاجة. أنا مش ندمانة. باين. الو. هاي يا ياسمين. مس ليلى ازيك؟ وحشتيني. وانت كمان. ايه اخبار حضرتك؟ والله الاخبار عندك انت مش عندنا. هو انا ينفع اشوف حضرتك؟ ليه؟ في ايه خير؟ هو هشام فين؟ في العمليات وقصاده يجي 3 ساعات كده. والله. وانت بقى مش معاليه. ما انا كنت عايزاكي عشان كده. اوكي، هبعت لك العنوان حالا. باي. شوشو يا شوشو. نعم يا لولتي. تعالي يا حب عمر لولتي. وحشتيني. قولي لي بقى اخبار المذاكره ايه؟ جود. طب والسواق الجديد عامل ايه؟ جود هو كمان ولا لا؟ بيوصلك في مواعيدك ولا لا المدرسه؟ انكل شادي هو اللي بيوصلني. انكل شادي؟ انكل شادي ازاي يعني؟ بياخدني ويوديني عند ماما وبياخد ورد معاه عشان يدوها. طول عمره انكل شادي ده بيحب مامتك قوي. ماما دام بيجيب لها ورد يبقى بيحبها. قومي ذاكري، قومي ذاكري، يلا. ما هو مدام بيجيب لها ورد يبقى بيحبها. بسم الله. أنت لسه بتتعشى فول وطعمية؟ والله برافو. ايه الضرب اللي تحت الحزام ده؟ انا صحتي اجدع من ولادك الاثنين. على فكرة البنت اللي اتجوزها رامي طلعت لطيفة قوي، بتحبه. وكريم كمان اتغير من ساعة ما راح يشتغل مع أخته. طب الحمد لله. ما ناقص إلا بنتك، هي اللي وجع قلبي. ليه بس؟